شوف المهم السوق واحد ما يقدر يقول لك هكذا ولا هكذا، تسمى les prix ماهوش مريقليين. والطوموبيلات راهي معمره الدعوه، وكيما قال لك ماهوش stable السوق، ماهوش stable، كي اللي يبيع كي اللي يشري. تسمى انسان اللي اسمح لي دقيقه، انسان اللي يشري غالي عليها، وانسان اللي يبيع شرا بالغلا، يعني ما كي اللي يبيع كي اللي يشري. واش راهو يشتروا في مول 300، هذا هي هكذا. واش راك تشوف يعني كمواطن؟ انا راني اسمح لي، انا كمواطن يعني ما بلاش تيجيو من هنا جاب لي ربي ما يهبطوش، يتسمى même l'euro يطلع، يعني لو كان رايح لي يدخلوا ما يجي غالي هكذا، تسمى راه غالي يعني.